السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد على قناتكم عالم ماريا. كنتمنى تكونوا بألف ألف ألف خير وفي تمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوصفة. ففي الحقيقة هي ماشي وصفة، بل هو علاج السعال أو الكحبة اللي كتكون عامرة. فكيف ما كتعرفوا في هذا الفصل هذا كاين اضطرابات على مستوى الجو، بالتالي كيتصابوا الناس بزاف بنزلات البرد والزكام اللي كتخلي ليهم الكحة من بعد ما كيمشي هاد البرد او ما كنسميوه حنايا بالرواح. فالوصفة ديال اليوم هي سهلة وبسيطة ومكونات ديالها طبيعية وصالحة للأطفال الصغار. فكيف ما كنعرفوا الدراري الصغار كتعذبهم الكحة وما كتخليهمش ينعسوا، اللي كينعسوا كيتغطاو كيسخنوا وبالتالي كيبداو كيكحوا بزاف وكتعذبهم هاد الكحة، والأمهات كيعانيوا بالليل مع الأطفال ديالهم. وفي الحقيقة الدواء ما خصناش نبقاو ناخدوه بزاف، لأن الدواء كيأثر سلبا على الصحه ديالنا ملي كناخذوه دايما. فلذلك جبت لكم وصفه اللي هي طبيعيه وزوينه بزاف وصحيه وما تخافوا منها حتى شي حاجه. فالوصفه ديال اليوم كتبغي المداومه. فكيف ما كنداوموا على الدواء ديال الطبيب لي زونتيبيوتيك اللي كيخرجوا لنا الاطباء، فخصنا نداوموا كذلك على الدواء اللي هو طبيعي باش يعطينا نتيجه. فالوصفات الطبيعيه ما كتعطيش نتيجه بسرعه بحال الدواء. فالدواء كناخذوه مثلا 8 ايام او لا 15 يوم. فالوصفات الطبيعيه كيبغيو المداومه وكيبغيو الصبر باش تعطيكم نتيجه. الا داومتوا فقط 3 ايام على هذه الوصفه وخديتوها 3 ايام منتظمه فغادي تلاحظوا الفرق. هذه الوصفه عطاتها لي الام ديالي، كانت كديرها لينا ملي كنا صغار، والله لا مجربه ورائعه جدا جدا. انا واحد المره استعملتها للابنه ديالي الصغيره، عذباتها لي الكحه وعطات واحد المفعول اللي هو رائع وسريع جدا. في ظرف سيمانه مشات منها الكحه والحمد لله. لذلك حبيت انني نتقاسم معكم هذه الوصفه باش تستافدوا منها. كنتمنى انها تعجبكم وتداوموا عليها باش تعطيكم النتائج اللي بغيتو. وهذه الوصفه صالحه حتى للكبار ماشي غير الصغار. هذه الوصفه كيف ما كتشوفوا قدامكم غادي نحتاجوا فيها اللفت اللي كيكون على هذا الشكل هذا، اللي كيكون الفوق ديالو بنفسجي كيكون دائري هذا الشكل هذا. بالضروري يكون هذا الشكل اللفت اللي على هذا الشكل، ما يكونش اللفت الطويل. فالوصفات ديال اللفت عديده وكثيره، ومنهم الوصفات اللي تقدمت في يوتيوب كثيره، منهم اللي يدير العسل وسط هاد اللفت وكيخليه حتى كيحصل على واحد السيرو كيشربوه. كاين اللي كيحك اللفته وكيدير فيها العسل وكيحتفظ بها حتى يتركز داك الماء ديال اللفت وكيولي سيرو وكيشربوه. اليوم الوصفه ديال اليوم مختلفه، غنحتاجو فيها لي زونتيبيوتيك اللي هما طبيعيين، اللي هما الثومه والبصله كيف ما كتشوفوا قدامكم. فما غاديش نطول عليكم في هذه الوصفه. غادي نحتاجوا لفته اللي تكون على هذا الشكل، تكون كبيره شويه. غادي نفرغوها من الوسط بواسطه السكين او لا باي حاجه عندكم تحيدوا ليها هذا الوسط، يعني تخويوها تكون فارغه من الوسط. غادي نضيفوا فيها ضرس ديال الثوم كيف ما كتشوفوا قطعته الى قطع صغيره. وغادي نحتاجوا القليل من البصل مفروم مقطع الى قطع صغيره جدا، تقريبا ملعقه صغيره. غادي ناخذوا هذا الثوم وغادي نوضعوه في هذه اللفته كيف ما كتشوفوا، وغادي نوضعوا القليل فقط من البصل، نقولوا مقياس قياس ديال معلقه صغيره ديال البصل. فكيف ما كتعرفوا البصل والثوم علاج رائع بالنسبه للسعال او الكحه والبلغم. غادي ناخذوا هاد اللفته هذه وغادي نعمروها بالعسل. العسل من الافضل انه يكون العسل الحور طبيعي حر خالص بحال العسل الزعترة، مهم او عسل ليمون. مهم يكون حر طبيعي، ما يكونش عسل ديال السكر، باش يعطيكم نتائج اللي هي زوينه بزاف. وغادي نعمروا هاد اللفته هكذا على هاد الشكل هذا وغادي نغطيوها وغادي نحتفظوا بها في الثلاجه لمده ديال ليله كامله. يعني هاد الوصفه ديروها بالليل، تصايبوا هاد اللفته بالليل وتحتفظوا بها حتى للصباح.
ففي الصباح غادي تلقاو هاد اللي وسط اللفته غتلقاوه طلق مزيان، طلقات البصله والثومه جميع المزايا ديالها في العسل. فإلا حبيتو تاخدوا شويه الثومه والعسل في هاد المعلقه صغيره، يعني شويه ديال شويه ديال الضروس ديال الثومه وشويه ديال البصله هكذاك. فمن الافضل الا كنتو بغيتو تعطيوها للدراري الصغار اللي ما كيحبوش هذا المذاق، فاعطيو ليهم فقط داك العسل اللي غتكون الثومه والبصله لقات فيه جميع المزايا ديالو. فهاد الوصفه زوينه بزاف. فبالنسبه اللي كيعانيو من الكحه اللي كتكون عامره وما كتبغيش تحيد، يعني كاين اللي كتعذبوا الكحه بزاف، فكنصحكم انكم تستعملوا هاد اللفته لمده ديال 15 يوم. اي انكم وقت ما سالات لكم هاد اللفته تعاودوا تصاوبوا لفته واحده اخرى. فيمكن لكم الى خوات لكم هاد اللفته، يمكن لكم تعمروها عاوتاني بالثومه والبصله والعسل وتخليوها لمده 24 ساعه ومن بعد تستعملوها. تقدروا ديروا هاد العمليه هذه مره واحده صافي فقط، ومن بعد تستعملوا واحد اللفته اللي هي جديده. كنتمنى ان هاد الوصفه ديال اليوم تجربوها وتقولوا لي في خانه التعليقات شنو الراي ديالكم فيها. كنتمنى انكم تستافدوا من هاد الوصفات اللي كنعطي لكم. فهاد الوصفه زوينه بزاف بالنسبه للدراري الصغار. كنتمنى الشفاء لجميع المرضى المسلمين والمسلمات والاطفال الصغار. الله يشافينا والله يشافي لينا وليداتنا. فإلا عجبتكم الوصفه ديال اليوم فما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي وديروا جيم للفيديو وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده. في فيديو جديد وفي وصفه جديده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.